كلمات من بحور الشوق وأحلام تبنى بالعين والقلب، أوتار والحان وشجون نسام وداد بالريد يهب. سماحة قول من زول معشوق زادت جمال ونضارة ودرب، لأجيال تسقى وترتوى من حنين جمهورية الحب. مرسوم جمهوري رقم 16. الزمن كان مبتسم والليالي جميلة حالمة. الغدر الخلاك تحب هو نفس الغدر الممكن يشيل منك الحب ده ويفرق بيناتكم، وأحكام الغدر مطاعة. مرسوم جمهوري جديد، مشي أمرك يا قدر، ماشي أمرك يا قدر. لشكينا من الزمن يا لالتقينا بلحظة ظالمة، لشكينا من الزمن لا لالتقينا بلحظة ظالمة، وبها كانت الدنيا كانت يا حبيب العمر عالمة، بها كانت الدنيا كانت يا حبيب العمر عالمة. ماشي أمرك يا غدر دي الليلة حنتكلم عنها، والأغنية دي أي زول يسمع يقول لي والله يا حلنجة ده شاكوش فجيل الخلاك كتبت أمرك يا غدر. المفاجأة إنه أمرك يا غدر دي أنا كتبتها في أختي الصغيرة زمان زمان زمان، حتى الله يطول في عمرها أولادها مخلفين ومتزوجين كمان. أنا كنت في كسلة في الفترة دي، كان عمرها حوالي 9 أو 10 سنوات، فأصرت علي إنها تسافر معايا الكرسي. كانت مولفة علي شديد يعني ما بتفارقني أبدا، فلما جيت مسافر أديت الإحساس إنه أنا خاصته معاي، ودي كانت غلطة مني يعني صراحة. وقعدت لبست كده، وأخوي الله يرحمه يعقوب وصلها معايا لغاية المحطة. فلما جاء ميعاد السفر استاذنتها، قلت لها انا بس اوصل القطار كده وهجي راجع ماشي اجيب لي حاجه من جوا القطار. مشيت القطار يتحرك وهي واقفه، وكنت بقول لها مع السلامه كده. فكانت طبعا متألمة شديد وفي حاله بتاعت بوكا كده انه انا اسافر بدون ما اسوقها معي. فألمتني الحته دي شديد يعني، وبدت الحته بتاعت القدر وانه يتحكم. قلت انا يعني ما بيدي اعمل اخط الصغيرون النجمه الحلوه دي في الموقف ده، لكن غدري كده. فماشي امرك يا غدر، انت احكامك مطاعه، ولو حصل ان احنا افترقنا والليالي الهم اضاع، لمسه الذكر معايا شبق زاد روحي ومتاع. كملت الأغنية والتغيب بالفنان صلاح مصطفى، قلت له يا صلاح أنا عندي أغنية عزيزة علي شديد ومتمنى إنك تغنيها. صلاح طبعا دقيق جدا ومنظم جدا، والأغنية لو ما عجبته مستحيل ينظر لها. فلما قال النص ده فيه وجع شديد خلاص غيته، انا حاغنيها، لكن حتكون اغنيه حزينه جدا وباكيه ودي مسؤوليتك انت. قلت لي ما علي بتحملها. غنى صلاح، فكل ما اسمع ماشي امرك يا قدر اتذكر اني انا يعني كتبتها بحس فيه حس صوفي، بانه الحياه دي يعني في حاجات ما بتاعتنا،
انت ما يعني ما بتغرر تتولد وين، ولا بتغرر يسموك منو، ولا بتغرر يكون والديك منو، ولا بتغرر انك ترحل 200 او تجي 200. دي كلها بتاعت رب العالمين. كذلك الحب، الحب بتاع رب العالمين. والحب دائما وابدا، انا بسال، لانه جميل معرض للجراح. وليه انا ما عارف يعني هسه تعين للورده جمال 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 ما طبيعي، لكن عمرها كله ما بزيد عن ايام. الفراشه عمرها صغير، الورود عمرها صغير، يعني اي حاجه تلقى عمرك، الشموع عمرها قصير، الفرح عمره قصير، لكن الحزن عمره طويل. لكن كلها أقدار مغدرة، إحنا ما ممكن إلا إننا نخدع لغدرنا. وأنا خدعت لغدري في إني أفارق أختي الصغيرون الحلوة الوردة، لكن تاني الأيام لمت بيناتنا واستمرت الحياة. نغم كده من أنغام عثمان حسين، عشرة الأيام ما بيصح تنساها. يعني صراحة أنا الشيء غايته دايما بتمسك به، إنه أكبر بقدري. ولو كلنا قبلنا بالأقدار وحكمها علينا وآمنا إنه المكتوب مكتوب، والله العظيم الدنيا تكون زي شربة من زمزم، زي جرعة من زمزم، الدنيا هتكون حلوة حلوة حلوة. لكن الإقدار دايما الإنسان لو خدع لغدره أجمل، لأنه حيعيش حياة حلوة وسهلة وممتعة. فخلونا كده نقبل بالمحكوم علينا من القدر، ونسأل الله إنه دايما وأبدا أقدارنا تكون حنينة علينا، وإن شاء الله لباكر من شكل. جمهورية الحب. مشي أمرك يا غدر، أنت أحكامك مطاعة. لو حصل نحن افترقنا والليالي الهم أضاع، لمسة الذكر المعايا تبقى زاد روحي ومتاعة. الزمن كان مبتسم والليالي جميلة حالمة، كانت الأيام بتمضي حلوة ريانة وسالمة. لا شكينا من الزمن، لا شكينا من الزمن، لالتغينا بلحظة ظالمة بحنان الدنيا كانت يا حبيب العمر عالمة. يا حبيب العمر عالمة بهنان الدنيا كانت، يا حبيب العمر عالمة. مشي أمرك يا قدر، مشي أمرك يا قدر، أمرك أمرك يا قدر. فجأة غير ما نحن نشعر يا فراق قلت علينا، واصبحت كل الليالي الطيبة والأيام حزينة. فجأة غير ما نحن نشعر يا الفراق قلت علينا، واصبحت كل الليالي طيبة والأيام حزينة. وارتسم ظل في جبين أيام نظلها سجينة، ارتسم ظل في جبين أيام نظلها سجينة. كان طريق مكتوب نسيره نحن سيرناه ومشينا، كان طريق مكتوب نسيره نحن سيرناه ومشينا. مشي أمرك يا قدر، مشي أمرك يا قدر، أمرك أمرك يا قدر. Thank you.
عدت من بعدك رجعت وعشت متغرب وحيد وابتديت اشعر بزهر العمر بي ساقط بعيد عدت من بعدك رجعت وعشت متغرب وحيد وابتديت اشعر بزهر العمر بي ساقط بعيد يا حليلك انت والايام ربيع طفل سعيد يا حليلك انت والايام ربيع طفل سعيد كنت ابكي عليك بعمري هالدمع بس ما بتفيد كنت ابكي عليك بعمري هالدمع بس ما بتفيد مشي امرك يا قدر مشي امرك يا قدر أمرك أمرك يا قدر مشي أمرك يا قدر مشي أمرك يا قدر انت أحكامك مطاع مشي أمرك يا قدر مشي أمرك يا قدر انت أحكامك مطاع لو حصل احنا افترجنا الليالي الهم لو حصل احنا افترجنا والليالي الهم ذكرى معايا تبقى زاد روحي ومتاع مشي أمرك يا قدر أمرك أمرك يا قدر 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 مشي أمرك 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 يا قدر ده كان مرسومنا لليوم وبكرة مرسوم جديد في شأن الحب والخير والجمال كان حيين بنتلاقى جمهورية الحب